الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه شقة في الطابق الأول، المساحة ديالها 66 متر. الدخلة ديالها هي بسم الله. مع الدخلة على يدك اليسر راه كاين الصالون. تشبرجت قريبة للبحر، قريبة للشارع الكبير اللي كيربط ما بين أزمور والدار البيضاء. من بعد كاينة الغرفة الأولى، في الباركو ديالها. هذا البلاكار ديالها. من بعد كنلقاو الحمام، كوزينة راهي كيبي ببلاصة الثلاجة، بوطة فرا لاوت، تشوف فيه لاكور. الغرفة الثانية إخوان، هاد الشقة راه جات في الطابق الأول، المساحة ديالها 66 متر، كتكون من 2 الغرف، صالون، كوزينة بلاكور، الحمام. الثمن ديالها راه 46 مليون، قابلة للتفاوض. وشكرا لكم.